السلام عليكم خياتي، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وبصحه وبالف عافية ان شاء الله يا ربي. يمكن كما تشوفوا جبت لكم هذا الطبق، يعني ساهل ماهل، ما فيهش مقادير بزاف، وطيبي هكا تنوعي يعني كل مرة واش نديرو. كما كنتم تشوفوا هنا كنت نقيت حبه تاع بصل متوسطه، ما راحش نرابيها، راح نخلي يعني نقطعها عشوائي. وهنايا كنت désossé ت هذاك الصدر تاع الدجاج ولا ربع صدر، يعني اللي كان متواجد عندك. انا هنا عندي هذا الصدر صغير يعني ماشي كبير، كنت نحيت له العظم هذاك وخليت الدجاج هذاك وحده. العظم راح نقلي به بلا ما نديرو زعما morceau اخر تاع الدجاج ولا ايا نديرو غير العظم ونقليو، نقليوها مليح. هنا نضيفوا عليها شوية تاع التوابل، انا درت فلفله حمراء، سكنجبير، ودرت الحرور والراس الحانوت، ونقليوهم مليح مليح. هنايا انا كنت نسيت في الاول ما درتش الطوماطيش تاع القوطي، نتوما ديروا مغرفه هكا باش la sauce تاعنا تجينا ثقيلة، والملح طبعا بلا ما ننسوه. وهنايا كنت طحنت هذاك الصدر تاع الدجاج، وكنت غليت تاني الكاس تاع الروز، غليته مليح وضفت عليه تاني هنايا زوج مغارف كبار تاع خبز يابس la chapelure، وضفنا عليها تاني حبه تاع البيض، الملح والتوابل اللي ضفتهم في الاول راح نضيفوهم هنايا تاني، يعني نفسهم تاع المرق كيما هكا. كما راكم تشوفوا يعني طبق ما فيهش بزاف مقادير، لا لا ديري ترافقي معاه شوية تاع les frites ولا، وانتي درتي حشا بالطبع والشان. هنا نخلطوا كامل هذوك المقادير كيما هكا، نخلطوهم نعجنوهم باليد تاعنا كيما هكا، نعجنوهم مليح ونشكلوهم كشغل حربوش من بعد، ونرمدوهم في la chapelure ونقليهم. يعني طبق ساهل ماهل. يعني ما تنسوش ديروا لي اشتراك للقناة، ديروا تفعيل الجرس، وديروا لي j'aime تاني. كيما كنتم تعرفوا بلي ال j'aime هو اللي طلع لنا les vidéos هكا باش نشاركوا فيديوهات تاوعي مع وقت اخرين ويتفرجوهم كامل. واللي دخلوا معنا للقناة نقول لكم مرحبا بكم تاني بلا ما ننسوكم. وهذه هي كيما راكم تشوفوا، يعني شكلتها بهذا الشكل ودرت لها قلت لكم la chapelure رمدوها فيها. ومن بعد ما نكملوا كامل الحبة تاعنا، déjà نكون درت المقله تسخن تاع الزيت ونقليهم كيما هكا، يعني حاجة ساهله. هنايا بعد ما درتهم في المقله قليتهم كيما كنتم تشوفوا، يعني ما نحمروهمش مليح، يعني ما نحتاجوهمش طايبين زعما bien، لا كيما هكا، ونخليوهم يعني حتى يتحمروا معنا نحيوهم. وهنايا بعد ما طابت لي هذاك المرق تاعي بعد ما نشفته كامل، نجيبو صفايه ونصفيو لها هذاك البصل كيما هكا، نحيوه كامل، نخلو غير المرق تاعنا وحده. وهنا جبت هذوك الاصابع بعد ما قليناهم كيما هكا بهذا الشكل. يعني هنا بغيتي ديريهم في المقله ولا بغيتي ديريهم في ال four، يعني هنا اختياري. انا هنا درتهم في ال four كيما هكا، استفتهم كامل في هذا ال plat بهذه الطريقة، يعني طريقه سهلة مهله. ونجيبو هذيك la sauce تاعنا ونفرغوها عليها كامل، يعني ما تخافوش تقولوا la sauce بزاف ولا، يعني راح تتشرب معنا هذيك la sauce ويجوا بزاف بنان كيما هكا، ويزيدوا يكملوا طيابهم في ال four كيما هكا. هنا بعد ما طابو نشفت معنا هذيك la sauce كيما راكم تشوفوا، يعني جات واحد البنه ما شاء الله. هنايا كتزيين كنت درت لهم هاد الجبن المبشور، انا اللي دايتها واحدة يعني ما يحطش تقدري تاني تحطي انا اللي وعدتها طبسي وتضيفي معاهم la purée ولا les frites، يعني اختياري. انا هنا كنت رافقتهم ب les frites كيما هكا، كنت زينتهم بالجبن هذا. يعني هذا هو الطبق تاعنا، اقتصادي وما فيش مقادير بزاف. ويجي بنين، وتحمري به وجهك هكا قدام ضيافك ولا ولما لا لاولادك كما راكم تشوفوا. هنايا بعد ما قسمت معكم هاد الحبة بغيت نوريها لكم من الداخل، شوفوا كيفاش تجي، جات ما شاء الله. يعطيكم الصحة.